المرة الثانية في مدينة بجاية وبجامعة بجاية المضيافة، خصوصا في رحاب كلية الحقوق والعلوم السياسية. مداخلتي موسومة بآليات حماية الجزائريين في الخارج من خلال العهدين الدوليين لحقوق الإنسان. أقصد بالعهد الدولي للحقوق المدنية والسياسية، والعهد الدولي للحقوق الاقتصادية والاجتماعية والثقافية، والمصوت عليه من طرف منظمة الأمم المتحدة خلال سنة 1966 كما تعلمون. وبالتالي فإشكالية الورقة التي أعالج بها هذه إشكالية الورقة هي بأن للجزائريين حقوق متعددة في الخارج، ومظاهرها عدة مجالات. فهناك مثلا الحقوق متعلقة بمصالح الحماية أو الحالة المدنية، هناك أيضا حالة الشؤون الاجتماعية والثقافية، أيضا هناك المتابعات القضائية كما تفضل به الزميل الدكتور خلفي حول المتابعات القضائية التي يتعرض إليها الجزائريين في الخارج. إلى جانب هذا حقوق الإنسان، معناها كيف تتم حماية حقوق الإنسان الجزائري في الخارج من طرف الدولة الجزائرية. وبالتالي فهناك علاقة وطيدة بين موضوع الملتقى وهو حماية الرعايا الجزائريين في الخارج، وبين العهدين الدوليين لحقوق الإنسان. قبل ما عالجت هذه الإشكالية من خلال محور أو 3 محاور. المحور الأول تعلق بنبذة تاريخية عن ظهور العهدين الدوليين لحقوق الإنسان سنة 66. النقطة الثانية الآليات القانونية لحماية رعايا الدول في الخارج من خلال العهدين. النقطة الثالثة والأخيرة وهي تطبيق أحكام العهدين على الرعايا الجزائريين الموجودين بالخارج. حول نبذة تاريخية للعهدين أقول بأن العهد الدولي للحقوق المدنية والسياسية هو معاهدة دولية متعددة الأطراف اعتمدتها الجمعية العامة للأمم المتحدة يوم 16/1966. دخلت حيز التنفيذ يوم 23 مارس 1976. قلنا العهد الثاني المتعلق بالحقوق المدنية، الحقوق الاقتصادية والاجتماعية والثقافية، أيضا هو معاهدة دولية في إطار الأمم المتحدة صادقت عليها الأمم المتحدة يوم 16/12/66، ودخلت حيز التنفيذ يوم 3 جانفي 1976. تتساءلون لماذا تم هذا التقسيم؟ القانونيون المختصون في القانون الدولي يعرفون أن هذا التقسيم سببه انقسام العالم آنذاك إلى كتلة غربية وكتلة شرقية. كانت الدول الغربية كانت تنادي بضرورة بسط حماية خاصة للحقوق المدنية والسياسية، باعتبار هذه الحقوق تبنى على المذهب أو مستمدة من المذهب الحر، المذهب الليبرالي، وهي حقوق لاصقة بالفرد. بينما الكتلة الشرقية جاءت بأفكار أخرى وتتكلم عن حقوق دولية وليست حقوق داخلية، أي حقوق اقتصادية واجتماعية خاصة بجميع الدول. وبالتالي اهتدت الأمم المتحدة إلى تصنيف هذه الحقوق إلى حقوق مدنية وسياسية إرضاء للدول الغربية، وحقوق اقتصادية واجتماعية وثقافية إرضاء للكتلة الشرقية آنذاك في سنة 66. الآن السؤال الذي يطرح نفسه معناها ماذا تتضمن، معناها كيف أو ما هي الآليات القانونية التي جاء بها العهدان من أجل إرساء حماية قانونية لحقوق الإنسان. بالنسبة للآليات القانونية نقول بأن العهد الدولي الخاص بالحقوق المدنية والسياسية معنا في هذا الإطار أنشئت لجنة خبراء. هذه اللجنة تتلقى شكاوى الدول المختلفة لما تتعرض حقوق الإنسان الأساسية إلى الاعتداء، ويتم اختار الدولة المعنية بشرط أن تكون الدولة قد صدقت، معناها قد وقعت وصدقت على الاتفاقية. فمثلا إذا تعرضت حقوق بعض الجزائريين في الخارج من طرف أو في دولة طرف في هذه المعاهدة،
فهناك آليات دبلوماسية وقانونية من أجل الوصول إلى أن الجزائر تقدم شكوى في هذا الإطار إلى هذه اللجنة التي بدورها تحولها إلى الدولة المعنية وتطلب منها استفسارات في هذا الإطار. والجزائر قامت بعدة مساعي في هذا المجال، وذكر الأساتذة المتدخلون في الجلسة السابقة بعض العينات حول هذا، حول متابعة قضايا بعض الجزائريين خاصة المتابعين من طرف دول أجنبية، وبعض الجزائريين الذين اعتقلوا في العراق، أيضا في سجن غوانتانامو إلى آخره. الآن فقط أقول بأن المادة 28 من العهد الدولي للحقوق المدنية والسياسية تركز على ضرورة وصول الشكاوي، هي آلية في الحقيقة، هذه آلية للرقابة المتبعة. كما تنص أيضا المادة 41 أن لكل دولة طرف في هذا العهد أن تعلن في أي حين أنها تعترف باختصاص اللجنة في استلام ودراسة بلاغات تنطوي على ادعاء دولة طرف من دولة أخرى. بدأ النفاذ أو تنفيذ هذه الأحكام في 28 مارس 1970 وفقا لما نصت عليه الفقرة الثانية من المادة المذكورة. الآن ربحا للوقت نروح مباشرة نقول إلى أن نتطرق إلى الآليات التي جاء بها العهد الدولي للحقوق الاقتصادية والاجتماعية والثقافية. لتطبيق أحكام هذا العهد تم إنشاء لجنة الحقوق الاقتصادية والاجتماعية والثقافية، وهذا تجاوزا للصعوبات التي عرفتها اللجنة التي تأسست في إطار العهد المتعلق بالحقوق المدنية والسياسية. أما فيما يتعلق نعم سيد الرئيس، فيما يتعلق بأن الجزائر، قلنا الجزائر وقعت على اتفاقية العهدين الدوليين لحقوق الإنسان يوم 10 ديسمبر 1968 وصدقت عليهما يوم 12/9/2006. معنى شوفوا تاريخ التوقيع هو 10/12/1968 وتاريخ المصادقة كان يوم 12/9/2006. ولتجسيد هذه الحماية معنى الجزائر قد قامت بتعديل مختلف دساتيرها بداية بدستور 89 ثم دستور 96 وآخر دستور 2016. جاء الدستور الجزائري بجملة من الأحكام والمبادئ لحماية المواطنين الجزائريين، معناها هنا سواء المقيمين أو غير المقيمين، واعتبر أن وجود الجزائريين في الخارج معنى أو حماية الجزائريين في الخارج هو بمثابة حماية الوطنيين في الجزائر. بالنسبة لما يمكن أن نستخلصه من هذه الورقة البحثية هو أن العهدين الدوليين للحقوق المدنية والسياسية والحقوق الاقتصادية والاجتماعية والثقافية جاء بجملة من المبادئ التي كرست الحماية الفعلية لحقوق الإنسان. وبما أن الجزائر صدقت على هذين العهدين فهي ملزمة بتوفير الحماية اللازمة لرعاياها في الخارج. وشكرا على